السلام عليكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم وصفه جديده غادي نصايبوا البيتزا. بالنسبه للعجينه غادي نحتاجوا زلافه ديال الفرص، شويه ديال الزعتر، شويه ديال السكر، شويه ديال الخميره حبوب، شويه ديال الملحه ومعلقه ديال الزبده. غادي نزيد معلقه ديال الخل وغادي نزيد 4 كاس ديال زيت الزيتون. صافي غادي نجمع الخليط ديالي، غادي ندخل فيه الزيت مزيان وعاد غادي نجمعو بالماء. صافي غادي نبدا نضيف الماء حتى نحصل على عجين رطب. صافي من بعد ما عجنت العجينه ديالي ما كندلكوهاش حتى ما كنجمعوها، كتجي بحال هكا. صافي غادي ندهنها بالزيت وغادي نخليها ترتاح، نخليوها ترتاح مزيان. من بعد ما خليت العجينه ديالي خمرات كناخذها ونحيد الهواء اللي فيها وكنولي نغطيها ونخليها عاوتاني مره ثانيه تخمر. غادي نخليها تخمر ونرجع معكم. بالنسبه للعماره ديال البيتزا غادي نحتاجو فلفله خضراء قطع دوائر، شامبينيون، بصله، الزيتون كحل. غادي نحتاجو شويه ديال فواكه البحر، ممكن نديرو الكفته، صدر الدجاج والثوم، كل واحد يدير العماره اللي بغا. عندي هنا شويه ديال الزعتر والفرماج، هنا عندي موتزاريلا مع الفرماج الاحمر محكوكين. بالنسبه لاصوص شديت مطيشه حكيتها، زدت ليها الثومه، شويه ديال زيت الزيتون، مليحه، كمون، ابزار، الزعتر ودرتها طيب فوق البوطه. دابا غادي ندوزو باش نمونطيو البيتزا ديالنا. صافي من بعد ما خمر لي العجين المره الثانيه غادي نطلقو بالدلاك. ندير شويه بالفينو وغادي نطلقو على شكل دائره. صافي من بعد ما قرصتها على شكل دائره غادي ناخذ واحد الفرشيط وغادي نتكها كامله. دابا غادي ندير لاصوص ديالي، غادي نوزعها. غادي نزيد الفرماج دابا غادي نزيد الخضره ديالتي. اللي ما كتعجبوش الخضره هكا ممكن يسوطيها واحد شويه مع زويته ومليحه وابزار.
غادي نزيد الفلفله، كنديرو حتى الفلفله حمراء حتى هي كتجي زوينه، اللي متوفر عندكم في الدار تديروه. وغادي نزيد الحوت ديالي، غادي نضيف الكروفيت، صافي. وغادي ندخلها للفران، الفران يكون سخون، غادي نديرها طيب من التحت حتى كتقرب طيب، وعاد كنزيد رشه اخرى ديال الفرماج وديال الزعتر. غادي نضيف الزيتون، كنديروا الزيتون بكحل عفوا، وكنديروا الزيتون خضر. بيتزا ممكن تعمروها باي حاجه عندكم وبالحاجه اللي كتعجبكم. صافي، هذا هو الشكل النهائي ديالها. دابا غادي ندخلها للفران طيب. صافي، هذا هو الشكل ديال البيتزا ديالي من بعد ما خرجت من الفران، كتجي على هذا الشكل هذا. كنتمنى تجربوها، غادي تعجبكم بزاف. انا قطعت معكم باش تشوفوها كي كتجي من الداخل، كتجي رطبه وكتجي في نفس الوقت مهرمشه. كنتمنى تجربوها ونتلاقاو في وصفه جديده. مع السلامه.